المنادي أمام حضراتكم محمد ريحان فليأتي إلى المنصة حول عنوان الحرية دور العلماء. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا إخوة الكرام، نحن نحتفل اليوم بذكر الحرية والاستقلال، وهذه الحرية لم تكن سهلة ولا هي هدية، بل كان لها أثمن الثمن، وكرامة هذه الأرض وحريتها دفعها الأبطال ورجال من بيننا. ومن بين هؤلاء الأبطال كان للعلماء دور عظيم ومهم، وهم لم يكونوا فقط رجال دين وعلم فقط، بل كانوا رواد التوعية وحفظة قيم أمتنا. وكان الأبطال يتحملون الصعوبات ويقاتلون بقلوب شجاع لتحقيق هذه النعمة. فتعالوا نذكر دور العلماء في الحرية. أولا، العلماء كانوا يواعظون الشعب بالأهمية الحرية والاستقلال، ويشجعونهم على الصبر والإصرار في ميسرة النظام. وثانيا كان لهم دور ديني وإخلاقي، وقد حفظوا وحدة الإخوة بين شعوب الناس، ونشروا رسالة المحبة والسلام. وثالثا العلماء كانوا صوت الحق، وكانوا ينادون بالقدر والعدل والمساومة، ويحذرون من الظلم والاستعمار. في الباكستان نشكر رجال العلم الذين كانوا شعلة نور وهدى للناس، مثل مولا فضل الحق. فيا إخوة الكرام، الحرية هي المسؤولية كبيرة. الحرية هي المسؤولية كبيرة، ونحن اليوم مكتوفون بحمايتها وتطويرها، فنسعى جميعا بالإخلاص والوفاء لوطننا وعلمائنا الذين ضحوا من أجل أمننا. في الأخير أدعو الله العظيم أن يحفظ الباكستان ويرزقنا وحدة الإخوة بين شعوب الناس، ويجعلنا من الذين يسعوا لرفع بلدنا وحريتنا. مع السلامة.